عندي زلمة صديق صار له 8 سنوات متزوج الثانية، وعزيزه عنده حيل، كلش عزيزه عنده حيل. البي الثانية دائما الثانية، اما تسد النقص بالاولى اما قلبه يطيح عليها. هسه هذا يقول انا قلبي طايح عليها، مبين. لا ما اعبرها، لازم، لا لا لازم. ما هو هي تسولف، لقيت له عمه راح اسولف انا على لسان حالك. يحبها درجة الجنون. المهم وصلوا الى ان ما اتفقوا، ورا 8 سنوات او 9 سنوات تفارقوا. هذا بخت الكبير على قولته ابو عقيل. فسولفت عن لسانه هو، عن حاله. قلت روح ودعت الله يا رحت وقفيت، بس شلون حصره بالقلب خليته. روح وداعت الله يا رحت وقفيت، بس شلون حصره بالقلب خليت. قمت بريجي يشرق من يمر طرواك، قمت بريجي يشرق من يمر طرواك، وعيون فضحتني من نطب للبيت. هواية طيحتهن إلك يا المحبوب، هواية طيحتهن إلك يا المحبوب. تيازين بجفاك وبابلك سديت. تذكر من كنت إلا على صوت تنام، الله، تذكر من كنت إلا على صوت تنام، ومن صوتك أعرف ايش بيك لو حسيت. ما خليت شاهد بشر عاد وياك، ما خليت شاهد بشر عاد وياك، أنا اللي خليت شاهد الله وأهل البيت.